الموجز الإخباري ننقله لكم من الدائرة الإعلامية لمفوضية الشهداء والأسرى بحركة فتح. أهلا بكم. الأسير هشام أبو هواش يواصل إضرابه المفتوح عن الطعام لليوم 25 بعد 100 رفضا لاعتقاله الإداري وسط تحذيرات من خطورة وضعه الصحي. الاحتلال ينقل الأسير المقدسي شروكدويات إلى العزل في سجن مجدو. فصائل المقاومة تحذر الاحتلال من مغبة التمادي في سياساته العدوانية في الضفة المحتلة والقدس والداخل المحتل، والتي ستقابل برد قوي من قبل المقاومة والجماهير الفلسطينية. شرطة الاحتلال تداهم منزل المقدسي عطا جعفر في بلدة جبل المكبر جنوب القدس المحتلة، وتبلغه بأن بلدية الاحتلال ستعود مجددا لاستكمال هدم ما تبقى من منزله، حيث هدمته جرافات الاحتلال الأسبوع الماضي. قوات الاحتلال تحتجز عماد أبو شمسية منسق تجمع المدافعين عن حقوق الإنسان على حاجز شارع الشهداء في مدينة الخليل. مجموعة من المستوطنين يحاولون اقتحام منزل المواطن يونس عقل بعد تجمعهم على الشارع الاستيطاني شرق الخليل. الاحتلال يغلق شارع جنين نابلس بالمكعبات الإسمنتية في ظل استمرار عمليات البحث عن منفذي عملية إطلاق النار قرب مستوطنة حومس شمال نابلس قبل يومين. مستوطنون يهاجمون عرب العراعرة في وادي القلط بين أريحة والقدس، ومناشدات من الأهالي بالتدخل لحمايتهم. مستوطنون يرشقون مركبات الفلسطينيين عند مفرق عين أيوب بقرية رأس كركر غرب رام الله. كما اندلعت مواجهات قرب مدخل بلدة تيتا جنوب نابلس بعد أنباء عن تجمع المستوطنين بالمكان. الأسير حسين الزريعي من مدينة دير البلح وسط قطاع غزة يتنسم الحرية اليوم بعد قضائه محكوميته في سجون الاحتلال، والتي بلغت مدتها 19 عاما. يذكر أن الأسير اعتقل عام 2002 على خلفية مشاركته في انتفاضة الأقصى. في ذات السياق أنهت مفوضية الشهداء والأسرى بحركة فتح إقليم الوسطى استعداداتها لاستقبال الأسير. وفد أمني مصري يزور قطاع غزة اليوم عبر حاجز بيت حانون لتباحث الأوضاع في القطاع. وأخيرا تكون الأجواء اليوم مستقرة وباردة، أما يوم غد الاثنين فيشهد وصول منخفض جوي ترافقه هبات رياح قوية تتجاوز 70 كيلومتر في الساعة، وقد تلامس 90 كيلومتر في بعض الجبال المكشوفة. تهطل الأمطار على فترات متقطعة ومتباعدة حتى يوم الأربعاء المقبل. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. ختام الموجز. الحرية نتمناها للأسرى. في أمان الله.